السلام عليكم. Bon، هنا رانا في معسكر في les 1000 logements تاع AADL. عندنا installation تاع une cabine de douche 100% PVC italienne. Bon، هذه la couleur transparence. Bon، هذه c'est une forme جاية droite، يعني linéaire. كاين en forme L disponible، وكاين تقدر ديرها هكا en forme suivant ال douche، كيما يكون الدوش ديرها. هذا وين كملنا. Bon، كيما هذه فيها 1 متر 60 عرض. ماشي حنا اللي خدمنا ال douche، la faïence ولا حنا خدمنا غير la cabine de douche. هنا فيها 1 متر 60 عرض. هذا وين كملناها. Bon، toujours كيما كنا نوضحوا دائما، la fixation تكون sur le côté à droite و à gauche، على اليمين وعلى اليسار. لتحت هنايا نديرو غير silicone، voilà. وهاد la barre تقعد suspendue، هاد la barre تقعد suspendue. Bon، هو puisque داير le vasque هنايا lave-mains، c'est-à-dire حنا درناها تنحل من هاد ال côté gauche la droite، من اليسار الى اليمين. وهذه elle est conçue beaucoup plus باش تربح l'espace. كيما هذه، شوف افتح باش نشوفوا شحال نغانيو. زيد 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 زيد، voilà، très bien. ها باش تربح بها l'espace. كاين واحد دائما واحد la question سقسيونا عليها les clients، هو هاد العتبة هادي. Bon، هادي c'est grâce لل maçon، الله يكثر خيره، دائما يديرها شغل كاين اللي يجبدها هاد العتبة هادي، شغل يجبدها غير لهنايا. Bon، هذا ال maçon كنا هضرنا et tout، كان جبدها واحد شوية ديكالاها، تسمى هاد l'espace هادي كون نقلبو هادي كي تبلع هاد les 10 centimes. Bon، هاد العتبة رانا فيها 10 سنتيم ومرفوده هنا 10 سنتيم، هنايا 10 سنتيم ومرفوده هنايا هاد la hauteur هادي 10 سنتيم. داير لها faïence، داير لها هادي هنايا باش يفوت الماء، وهنا برا تاني داير باش يفوت الماء. هو c'est-à-dire واش كيسيق هنايا ولا يجبد الماء لهادي، وهنا لداخل الرشاشه. Bon، تجي من هنايا الماء يجي لهنايا tout simplement. هاد العتبة كنا نهضروا عليها، دائما الانسان يديرها شوية بعيده، ماشي كاع بعيدة بزاف، c'est-à-dire باش la cabine une fois تبليه، ها هي كي تبليه تولي بالعرض، تقدر ما توشيش هذيك العتبة هذيك. هذه هي، voilà. Bon، pour نشوفوا ال commentaire تاع ال client واش يقولنا. السلام عليكم اخي، بصحتك. بعد la cabine de douche نهضروا على le délai تاع la réalisation، c'est-à-dire ال moment اللي عيطنا وجينا عندك، طولنا عليك؟ ما طولتيش عليا، قعدتوا موقع سمعنا، كنت هنا عندي، ما شاء الله خدمة عجبتني، الله يبارك. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. Pourtant انا مغنيه وجاني جيت ندير لك installation هنا في معسكر. في معسكر. والمدير الشركة تاعنا جاي في الجزائر. في الجزائر. واه، انت هضرت مع تاع الجزائر. تاع الجزائر. وجيت بالخف صاليت لك انا. بارك الله فيكم. الله يعطيك الصحة. الله يبارك، ما شاء الله. Finition راك شد، درنا السيليكون من التحت باش الماء ما يخرجش. Bon، فيها toujours les clients يسقسيونا فيها هاد العتبة هادي، هاد la bande هادي، هاد الاخرى، شغل دائما الماء كي يدير يهود، شغل ما يقدرش، impossible باش يخرج برا. دائما كاينه هذه برا، شغل الماء يهود هنا ويخرج برا، تسمى مستحيل باش الماء يخرج برا. ثاني نديرو le silicone sur les côtés هنايا باش الماء ما يخرجش. Bon، pour nous contacter، pour كون عندكم cabine de douche ولا، il suffit d'envoyer une photo sur le numéro اللي كنا indiqué في الفايبر ولا في الواتساب، و pour voir les vidéos تاعنا sur la chaîne YouTube BSPVC et décoration ولا la page Facebook BSPVC et décoration. Sinon la page تاعي c'est Nes Omar، la page تاعي انا ال poseur c'est Nes Omar، تقدروا تدخلوا تشوفوا. Numéro téléphone c'est le 07 91 04 92 36. مرحبا بكم.